الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد كبرات أحواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكانة الصلاة في الإسلام درجان عبيتين ويبوتا ناي إسلامنا بوتا ناي صلاة أب إسلامنا زبل تحستو كنرئينا كبرات أحوات صلاة تازعبيت عبادة مس رب سبحانه وتعالى تقراربنا حنتي صلاة يا صلاة أقداسنت ناتا عبيت ناتا عبي سلزخوني النبي عليه الصلاة والسلام تايلم أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة لهم مجمريا كاب تكبارات صبصاب زغبرلو نحد ود سب اب صلاتيو انت دعا صلاتو قنوع كوينو ملو كوينو ولا خالي سروح تقودلوين الله سبحانه وتعالى يشفنلو مالتي صلاتو بمملؤ صلاه انت قودي لاغن ولا خالي سراحه انت هالوغن اعمالناتون قودلو يخون اذا صلاه زيا عباي نغريا بقى خادمان مجمريا يوم القيامه اب حساب اب صبصاب ناي تكبارات كون كله تحتتلا مالتيو كباد سلازخونت عبيت سلازلوا ام دماني نبينا محمد عليه الصلاه والسلام تايلم العهد الذي بيننا وبينهم الصلاه لهم زفلالينا نجر امونغونا امونغو تماسلام زيكونون صلاه لهم درادي سجد كوينو حدسب اسلاما يكتب لون يصقمي مالتيو اذا صلاه زي كبرات احوات هي عباده تصل العبد بربه تعالى مس ربي سبحانه وتعالى زقراربك ناب ربي قربا زغبرك عباده انتايو تتباهيلو هو الصلاه اذا صلاه زيا مس ربي تقراربك عباي عباده مالتيو ولذلك ودسب ضعيف دخوميو انت خونغن بسنك اذا صلاه زيا مس خالق مس فطارينان مس يعني مس الله سبحانه وتعالى تقراربك اذا صلاه زيا ولهذا عباي سلازخونت منزلاناتا كبرتناتا عبي سلازخوني الله عز وجل تايلو يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وفعلوا الخير لعلكم تفلحون مستم ركوع زغبرون مستم سجود زغبرون بمعنى مستم سجدتن خنكون رب سبحانه وتعالى عزيزنا درجه ناي صلاه عبي سلازخونه درجو الله عز وجل سماها بالإيمان صلاة إيمان تباهلات تتصوع مالتيو ولذلك كل عمل دماني بزي إيمان واقع يبولون إيمان كندي حقوق مالتي ناي تكبارات بزي إيمان سراحات تكبارات تقبلنت يبولون إذا صلاة زي أدماني عباي سلازخونه درجة أناتا كبز بلا سلازخونه رب سبحانه وتعالى نزا صلاة زي اب قرآن بمنتاي سميوا بصلاة تسميا مالتيو ولذلك الله عز وجل انتايبل وما كان الله ليضيع إيمانكم يعني صلاتكم إلى بيت المقدس قدمي ناب كعبة مسقادهم النبي عليه الصلاة والسلام مجمريا ناب بيت المقدس يمسجد نيرهم حج قال خابتهم منافقين دوم شو شراز قبرون تايلم سني موتنا يقدم صلاة انت يخونوا يطفيوا مالدي اي قبللنا مالدي نابزخ نسجد يزقبانا نيرو إلهم الله عز وجل تايلو وما كان الله ليضيع إيمانكم حجينا تا صلاة بمتاي سميوا بإيمان تا إيمان يعني الصلاة سني رب سبحانه وتعالى تئزازناتي إلكم بتئزازناتي سلسجدكم وناب بيت المقدس حجون بتئزازناتي سلزخون نابز كعبة إذا إيمانكم يعني إذا صلاتكم أي تتأفئن يا إلنا رب سبحانه وتعالى سميوا إذن إذا صلاة زي بمتاي تسميا مالتيو بإيمان تسميا إيمان زي بلو دماني ثمرة يبلون فري يبلون مالتيو كبرتنا صلاة درجة ناي صلاة عبي مخانو بزي برحلنا مالتيو ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام صلاة عباي مماميت ناي إسلامين زي إسلامين ناي بحق إيمان زلون منافق انتفليو صلاة يا ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام بحديث انتايلهم بين الرجل وبين الكفر والشرك الصلاة لهم أمونغو أسلامين أمونغو كحادن مشركين بمنتاي تفليهم إلهم بصلاة يميلهم ترى حدا سب صلاة قريفو أسلام يكتب له أي تخليني خمالتي أب كفري ودق له ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر لهم تزخبدت صلاة نتم منافقين سني صلاة الفجر
صلاة العشاء أنيا إلهم إذا صلاة الفجر قيماناتا تزفلتو إذا صلاة العشاء بوتاناتا درجاناتا وانت زفلتو ولو يعلم ما فيها لأتوهما ولو حبوا إلهم ولا في حق دابلوين مزيئو مستم سجد تخوينو مسجد نيرو صلاة العشاء وصلاة الفجر سني بوتان درجان ناتو زفلت نيرو حدثب أي مدفون أي محلفون نيرو يبلو النبي عليه الصلاة والسلام إذا صلاة زيا إيمان يا مالتيو أنصارنا إيمان كفر إيمالتيو إذن صلاة زي بلو إيمان الله كتب له أي تخليني خمالتي ولهذا الله عز وجل صلاة توبة بمتاي القرآن الكريم متاي ربنا عز وجل فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين له إذن إزتاي مالتي انت لا توبة لهم إذن توبة مالتي صلاة انت لا توبة لهم مو صلاتهم ترى سجدهم زكاتهم ترى خوتون ترى جميرهم إزيهم أحواتكم يوم أبديني له أب هيمانوت أبدينا حوي يكتب له تخيل أنت ترى صلاتو سجدن زكاة ذهبن كوينيو مؤمن ويدماني أسلاميك بحال زكاة المالتي ولذلك أبكالي آيان تايل رب سبحانه وتعالى فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم تم صلاتكم تم كحتي كل تصابوكم زلو ترى صلاتهم سجدهم زكاتهم ترى هيبهم من قدام قدفلهم يخوم أي تتصابوهم يخوم يلو مالتي إذن صلاة هي التوبة صلاة ناب رب سبحانه وتعالى ترخبك صلاة كبد بالدرجة خمزلوا بزي يبرحلنا مالتي صلاة يا أخوان هي ذكر يعني تزعبي ذكر مثل رب خات سبحانه وتعالى خترك الذكرون ترى لخا بمتك الذكرون تخيل مالتي بصلاة ولهذا الله عز وجل القرآن انتايلو إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري يعني لتذكرني بها بقاري بجكاي بحقك من لخ زقبو بحق عبادة زقبو بجكاي يلن مسبله وأقم الصلاة ذا صلاة زي بحقي أقوم ما أخا بحق بقبا بواجبات ديو بأركان ديو بشروط ديو أماليكا تخكل جيرك أقوم ما ذا صلاة زي نمنتاي من تخذكرني بال بقاري تعباي مذكري مثل رب سبحانه وتعالى الذكرون ترى لي خاب بمتى تذكرون ترى تباهلو هو بالصلاة ولذلك يا أخوان صلاة طمأنينة أيو صلاة سكينة أيو صلاة هناء للروح نزي أكلاتنا نتي تنفاسنا نتي هيوتنا دستان في السهان زوبو انتي تتباهلو صلاتيو صلاة رقعاتيو صلاة هدآتيو صلاة سلاميو صلاة تسجن ترى خوينو حدثب يعني كسانة هدأة يدسفلو مالتيو ولذلك الله عز وجل تايلو وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم ذا صلاة زيئة ذكر يا ذا صلاة زيئة دعاء مالتيو إذن صلاة ترى تسجد ترى خوينو حدثب انتاي ذكر انت ادغبر انت اخوينو هداتن سلامن قسانتن ام منفسو ويدماني ابروحو يوردو مالتيو ولذلك ني بحق قسانت ني بحق هدات مخانا ام انت يبرحلنا اب حديث المتفق عليه حديث أسيد ابن حدير زتبحاله صحابي جليل انتهي بالسني ليت تسيو يسجد نيرو قام الليل فقرأ من سورة البقرة أبكالي روايات دماني سورة الكهف بل يقرأ نيرو يسجد نيرو بليتي حجين دا سجد كخلو خيبل رأيت بين السماء والأرض قناديل له أمونغو سماين مريتن سني برهان رئيبل قناديل كم زفانوس زمثل لتشوز ورد كم رئيبل أبتقاي دا سجد كخلو فرس نيرايلو فجالت الفرس تافرسني حف كتب الجميرة أبتتقى فرس دماني قول عادك إسو نيرو حجي زيادة حف مسبلت إقرا حف كتب المسجمرة سني فريحانو زو قول عاكي ترقز عليبل حجي انتاي بالمالتيو كلما هدئ إبل كابت القرآن هدئ إلي يقرر تي برهان قروب يفوكسيلو كلما يقرر كلما تبرهان ندا ورده يخيد حجي نقوم اسكونه ناب رسول عليه الصلاة والسلام كيدو كنغرم مالتي صحابة النبي عليه الصلاة والسلام زخونا نجر انتد أقاتيمهم نبي ملسون يروم ناب رسول عليه الصلاة والسلام خودن يروم نحنا زخونا نجر كقاتم كهولو إذا سني حكم الشرع بدين انتايو بزعبازي رسول انتايلهم ربنا سبحانه وتعالى انتايلو لنا ناب ديننا إنا خن ملس زلنا مالتي كمزي سلزرأي ناب رسول عليه الصلاة والسلام كيدو مسنغرم إلمو النبي عليه الصلاة والسلام اقرأ ابن حدير إلمو اقرأ إلمو
قصلي خات القرآن كايلمو تلك السكينة إلمو إزي هدأتيو إزي سكينة إزي رقأتي لمو تنزلت لقراءة القرآن مسكرأك بخوم إيو موريدوم إلمو تلك الملائكة إزي تريوز نبركا برهان زمسل ملائكة إلمو والله إلمو لو كمون دابلكا تتقصل نيركا تتقرر نيركا كساب فجر زخون سبات اندحالفو خلو مرأيو نيروم إلمو إذن بقاري صلاة انتهي مالتيو هدأتيو قسانتيو ذكري مالتيو ربخا سبحانه وتعالى خذكر انت الاديلخا صلاة ابزحخا صلاة ايمانيو رب سبحانه وتعالى ايماني له سمي وانزا صلاة زيا صلاة اول مجمريا ودسب يوم القيامه صبصاب زغبرولون دحسبولون بصلاتيو امو اب صلاة زياده اتكورت كتغبرلو زياده اقالبو كتغبرلو زغبا كاب تغبارات انتي تتباهيلو صلاتيو مخنياتو كاب كل تغبارات يوم القيامه اب قدم رب مسقربكا تحتتلو انتي تتباهيلو صلاتيو مخنياتو النبي عليه الصلاه والسلام مجمريا صبصاب زغبرلهم دق سباتيلهم اب صلاتيلهم بمعنى اب توحيدكا ملو انت دا خوينو يعني بعد ايمان انت دا خوينكا حجي تغبارات ميزان كغبرلن كله صبصاب كغبرلن كله قداميت العلو كله دحتتلان دعلعلو كله اقالبو زغبرلان صلاه سلازخونت بصلاتي خاتحتت مالتيو صلاتكا كلها غزي ملو انت دا خوينو قدلت زيبلو انت دا خوينو كمو سناتات اندابزحكا نتي فرد زلكا قدلتون اندا شفنكا انت دا تخيد انت دا خوينكا انتي تخون مالتيو ابو يوم القيامه تسفالكا مالتيو اذن اذا صلاه زيا عباي درجه عبيت زلوا مالتيو بصلاه قسانت يركب مالتيو بصلاه هدأت يركب مالتيو بصلاه دماني يعني حوونه تفطر مالتيو حوي اسلامه يكتب له انت اخوينو بمنتي اخاتممي مالتيو بصلاتي مالتيو دي سجد انت اخوينو كاب صلاه رحوق انت اخوينو اذا ملكت ناي نفاقيو ملكت ناي كحدتيو ولذلك كمت نبينا محمد عليه الصلاه والسلام زبولو ندق سبات وينتي ايمان زي بولو سب زياده انت تخبديلهم تا صلاه ناي العشان ناي فجرن يقبلوا خلو اذن تدا دي سجد انت اخوينو اب صلاه قالبو زي بولو انت اخوينو دخوم انت اخوينو حدا سب ايماناتو غوديلو خمزلو يزرد مالتيو ايمانكا ملو يختبال انت اخوينكا اب صلاتكا تحلو اب صلاتكا طنقو انت اخوينكا خمالتيو ولذلك كم زبلنايو كذكر انت اخوين كان رب سبحانه وتعالى ناب رب سبحانه وتعالى ختقرارب انت اخوين كا زياده زقراربك انت يتتباهلو صلاتي مالتي بصلاه تكون عبدا شكورا رب سبحانه وتعالى امسغاني كتبهال انت اخوين كا بمنتي اخا تمسغنو تتباهلو بصلاتيخا صلاه انت تسجد انت اخوين كان اسخا امسغاني ناي رب سبحانه وتعالى اخا مالتي صلاه انت تسجد كوين كا امان بربي اخا مالتي صلاه كا قط ابل كان انت تحز كوين كا كاب نفاق ترحق الله خمالتي سلازم باري كبرات احواتينا حاتن صلاه عبي مللينا اسلمنا سلازخونه درجه عبيت مكانه الصلاه باسلمنا عبي سلازخونه نزي صلاه زي يعني زياده كنفلطون بالصلاه زلنا افلطون عبي كون ان تلبخو ان تلابخو تحستي ابزي ود واسال الله عز وجل بمنه وكرمه ان يوفقنا لما يحبه ويرضاه وصلى الله وسلم على نبينا محمد